بس بكره رح احط الطبوله، بعدين إلى شي جمعه اجت لعندي، اجت من كندا، بتحب اكل اللبناني كثير. يعطيكم العافية. ياسمين صباح الخير. هلا كمان نرجع نلعب. صباح الخير. صباح الورد. أهلين، فكرناك مش رح تيجي يا عمي. أهلا وسهلا، تفضل. يعطيكم العافية، عفوا على لا ولا يهمك، صبايا مرقوش. صباح الخير. تفضل تفضل. يعطيكم العافية. الله الله، لا الله اسم الله. أهلا وسهلا، تفضل. سامية، تعطينا محلك بتعملي معروف لهالشاب الحلو. أهلا وسهلا، تفضل تفضل يا طنط، تفضل، محل محلك. تفضل. شكرا طنط. أهلين أهلين. تفضل تفضل. يا ليال، بدي عزبك لهون شوي. شو بدنا نعمل لهالطلة الحلوة؟ سواليف. ما بيضرن شوارب. ايه بقول بننتف له اثنين من هون اثنين من هون بالملقط على السريع. يعني خلينا ما بعرف هلا بنشوف. بالنسبة للشوارب بس الحواجب ايه بده 100%. سخني لي السكر، اعملي معروف. يلا. وسهلا. اهلا.